اهلا بيكم في حلقه النهارده هنكمل فيها الفصل الثالث والاخير من فيلم فريدي. شفنا في الحلقتين اللي فاتوا تطور شخصيه فريدي، تطور الشخصيات المحيطه بيه، الصراعات، الالتواء اللي حصلت في الفيلم ده يعتبر حرفيا تركيبه السيناريو بتاعه اكاديميه جدا، زي ما الكتاب بيقول مواضع الحبكات الالتواءات ما فيهوش تعقيدات كبيره، ما فيهوش تعقيدات ضخمه او التواءات متفرقه. يعني في نوعيه افلام او يعني معظم الافلام الحديثه دلوقتي بتميل للالتواءات الكتير، للتعقيدات في مواضع الحبكات. ده حلو لانه بيحرك الايقاع بشكل اسرع. اللي عجبني بقى في فيلم فريدي هنا انه بالرغم انه اشتغل بالتركيبه النمطيه للسكريبت، الا ان الشخصيه نفسها وتطورها وحكايتها وتناولها السينمائي بزوايا المخرج والاضاءات اللي كان بيتنور بيها والتكوينات اللي كان محطوط فيها معظم الوقت كانت بتحكي حكايات ما بين السطور كتير جدا. ده خلى الفيلم بالنسبه لي لغته السينمائيه ممتازه. لكن احنا هنا مش هنتكلم عن باقي العناصر، يعني مش هنتكلم على تمثيل شغل الممثل عامله كريتيك اريان، عامل فيه شغل حلو جدا. انا بحب النوعيه دي من الافلام وخصوصا اللي بيبقى طالع بالكواليتي ده. خلينا نسترجع كده بسرعه اللي حصل الجزئين اللي فاتوا. احنا عندنا شخصيه فريدي اللي هو شخصيه البطل الدكتور الخجول، بيتورط في قصه حب لامراه متزوجه، بيبتدي يحصل له نوع من الهوس تجاهها، بيحلم بيها طول الوقت، عايز يعيش معاها طول الوقت. بيصطدم ان جوزها شخص عنيف بيأذيها بيعذبها، والمشكله الاكبر ان هو بيعاني من عقده قديمه، عقده طفوله، ان ابوه قتل امه قدامه وهو كان متعلق بامه جدا، فبالتالي بدا يحصل عنده ربط ذهني ما بين حبيبته وما بين امه، فالمشكله زادت عنده بشكل كبير لحد ما بيتصاعد الموقف وبياخد اول اكشن ليه في الفيلم ان هو يبقى مبادر بفعل لما قتل جوز كايناز. اول ما بيقتله بيبتدي يدخل في ليفل تاني بقى من شخصيته، بيتطور على المستوى النفسي، على المستوى الواقعي، لان هو شخص منطوي. حتى معظم علاقاته اللي بيحاول يخلقها بتبقى عن طريق مواقع زواج وتواصل اجتماعي، لكن هو ما بيعرفش يتواصل مع الناس بشكل حقيقي. بيتفاجئ ان كايناز كانت بتستخدمه وهي على علاقه بواحد اصلا شغال في المطعم اللي فريدي بقاله سنين بيروح وبيقعد فيه وبيحاول يقابل الناس، وواضح جدا ان هم استهدفوه لما لقوا ان هو شخص ساذج وسهل التلاعب بيه. يعني فلما بيعرف الحقيقه دي بيتصدم بشكل مش طبيعي، ما بيلاقيش غير السلحفه صديقته منذ طفولته على حسب ما اذكر يعني في الفيلم، ان هو بيحكي معاها وبيكلمها. حتى عمته نفسها لما بتساله هو ايه اللي حصل، انت قلت لي انتوا هتتجوزوا، ما بيقدرش يقول لها حاجه، ياخد جنب لحد ما بيبتدي يسمع من عمته سؤال بيغير كتير جدا في ضعف. هي بتقول له انت مش هتعمل رد فعل وهتسيبها تروح كده. السؤال بيحرك جواه دوافع قديمه، دوافع ان هو ما بيعملش حاجه، انه هيتخلى عن حبيبته اللي هي رمزيا زي امه. ان هي في وقت من الاوقات في بدايه ظهورها في الفيلم لما شافت صوره امه عنده في العياده قالت له ان انا عارفاها، دي كانت عازفه تشيلو مشهوره جدا وانا عزفت تشيلو بسبب. فلما بيتصدم في الواقع ده بيروح بيحاول ان هو يعترف لها تاني بحبه، بيحاول يجتذبها ليه، لكن بتهينه هي والولد اللي معاها بشكل صارخ. حتى بترفض انه تعتذر له كنوع من حفظ ماء الوجه بالنسبه له. هنا شخصيه فريدي تواجه منعطف مختلف بعد التويست اللي حصل في السيناريو هنا والقلبه اللي ما كانتش متوقعه بالنسبه له، ويبتدي ينتقم منهم بطرق مختلفه. مره يغير تركيبه الصابون لكايناز، ان هو عارف ان عندها مشاكل مع مواد كيميائيه معينه فبيصيبها بحساسيه شديده ممكن تموتها، بيفضلهم الفرامل. كل ده ايه؟ لعب معاهم، بيغير في الدلائل اللي كانوا ماسكينها عليه، بيحاصرهم من كل اتجاه لدرجه ان هم ما بقوش عارفين يعيشوا. خلاص بقى عندهم هاجس وتوتر ان هو يطلع لهم من كل اتجاه، بيراقبهم، بيتحرك حواليهم، ما بقوش عارفين يعيشوا. فالاثنين هنا بيصطدموا ببعض ان كل واحد خلاص لازم يخلص من التاني. في نهايه الفصل الثاني هم خدوا ضده اكشن هيوصلوا للقرار النهائي ان هم قتلوا السلحفه بتاعته اللي هي بالنسبه له يعتبر اهم كائن على وجه الارض بالنسبه له. يعني هو مش مجرد سلحفه، لا ده الكائن الوحيد اللي عاش معاه طفولته، سمع حكاياته، عاش معاه مراحل كتير جدا كان بيتأذي فيه. هنا بنبتدي ندخل في الفصل الثالث وهو خطة النهاية، ازاي هينهي اللعبة دي كلها. هو متورط في الجريمة، يعني الجريمة دي لو اتكشفت هيتسجن. هنا فريدي بيبتدي يرجع لموقع الحادث تاني وبيشوف الشحات اللي كان نايم وبيروح يتفق معاه انه يروح يبلغ عنه هو او يبلغ عن عربيته انه شافها وقت
ارتكاب الجريمه. البوليس بيجيبه بيستدعيه بيحقق معاه. فريدي ما بينكرش، بيقول له فعلا ده حصل بس مش انا اللي كنت سايق العربيه، وبيبتدوا يحكي له سرديه هو كان اعدها واعد الدلائل ليها مسبقا اصلا. ايناس والولد اللي مرتبط بيها خدوا منه العربيه، وان لما هو راح البيت عندها بالليل وهي نايمه بعت لنفسه مسج بيحذر على لسان كايناس، بيحذروا ان هو يقول ان هم خدوا العربيه. على طول فريدي بيتصل بيها بيقول لها انا بلغت وانا قلت كذا كذا كذا، والثانيه بتقول له انت ما عندكش دليل. قال لها لا انا عندي دلائل 1 2 3. فخلاص كده المواجهه احتدمت، لازم حد من الطرفين يخلص. فقال لها انا هستناكي تعتذري لي بس انا مش موجود دلوقتي هنا، انت هتجيلي في القريه الفلانيه في بيتي المتطرف وانا هبقى لوحدي، انا مش مستني منك اي اعتذار علني، المهم ان انت تيجي وتعتذر. فريدي بيسبقهم على هناك، بيبقى مجهز كل حاجه، هما بيقولوا بيتكلم معاهم، هو ما كانش لازم ان هم يقتلوا السلحفاه بتاعته، وانه كان بس مستني اعتذار ومش عارف ايه وبتاع. بيطلع مسدس يحطه على جنبه وبيتكلم عادي جدا. ففي ناس بتقوم بتاخد المسدس وبتحطه على دماغه وبتقول له ان خلاص اللي انت بتعمله ده انتهى، انت هتموت دلوقتي، ومش هتموت ان انت مقتول، ده انت هتموت انتحار زي ما ابوك بالظبط انتحر، انت كمان هتنتحر. وهيصدقوا ده بمنتهى البساطه. بتحاول تقتله، بتلاقي المسدس فاضي، فهو بيبتسم وبيقول لها ان انا مش ساذج عشان اسيب لك المسدس كده. وبيكهربهم وبيخدر، بيلاقوا نفسهم متربطين ومتكتفين وحاطط حاجه كده ببقهم زي الكلابات، فتح بقهم خالص وبيستعدوا اكنه هيشيل اسنان. بيبتدي يتكلم مع كايناز وهي بتحاول تستجديه وبتقول له مش انا اللي قتلت السلحفاه، هو اللي قتلها. فبيقعوا في بعض اكتر، لكن هو ما بيفرقش معاه الكلام ده. هي بتبتدي تستعطفه اكتر، تقول له احنا رفقاء الروح، انا بحبك، انا ضحك عليا، هو اللي خدعني. لكن هو في النهايه ما بيسمعش منهم الكلام، ويبتدي يعذبهم ويقتلهم بطريقه بشعه جدا جدا جدا، ويخلع اسنانهم وهم صاحيين لحد ما خلاص بينتهوا من الالم. وبيبتدي الفيلم، وقبل ما بيردم على كايناز ويبص لها ويقول لها ان انا لسه بحب، وبيردم عليها وبينام على التربه بعد ما دفنهم. والفيلم بينتهي. بعد ما الفيلم انتهى تعالوا نرجع ونشوف دوافع الشخصيه ازاي اتحولت بالتدريج مره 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 لحد ما الفيلم او لحد ما الشخصيه وصلت للبيك واتغيرت تماما. شخصيه فريدي لما تيجي تشوفها من البدايه تيجي تشوف شخصيه خجوله منكسره، تيجي تشوفها في اخر مشهد شخص مختلف تماما، بياخد رد فعل، بيخطط، بيواجه، بياخد حقه بنفسه. لكن الاول لما شفناه لما الاولاد اتريقوا عليه، الشباب اللي كانوا موجودين اتريقوا عليه وعملوا فيه مقلب وبهدلوه في المكان، هو مشي، ما كانش قادر يدافع عن نفسه او حتى يبص لهم، ده نوع من الجبن. لكن في النهايه الشخصيه اتغيرت، دي اهم حاجه. يعني دايما كان يقول لك ان لما تيجي تفتح اول صفحه في السيناريو واخر صفحه في السيناريو، ما ينفعش الشخصيه او شخصيه البطل اللي بتبقى في اول صفحه تفضل هي نفس الشخصيه في اخر صفحه، لازم يبقى في تحول. لو ده ما حصلش في السيناريو في مشكله. لكن السيناريو فضل محافظ على تغير الشخصيه بالتدريج، بيديها مبررات ودوافع طول الوقت بشكل منطقي، وبيخلق تعاطف وبيديك تعاطف اكتر معاه مره على مره. وكل ما تفقد التعاطف ده لانه بيرتكب جريمه او بيأذي بني ادمين، يقوم جاي مديك التعاطف ده في اتجاه مختلف. يعني هو البطل حد ما ارتكب جريمه القتل، هو هنا مجرم، انا ما ينفعش اتعاطف معاه، يعني ده حاجه غير اخلاقيه اصلا انا اتعاطف مع قاتل. لكن انا عشان السيناريو والمؤلف عايزني احب الشخصيه واتعاطف مع الدافع بتاعه، ان هو دافع الحب، يعني هو الجريمه كان دافعها الحب. فهنا انا كمشاهد بغض الطرف اخلاقيا عن المشكله دي. المشكله دلوقتي ان احنا عندنا ان البطل ارتكب فعل غير اخلاقي، فعل جريمه، ارتكب جريمه. انا كمشاهد لسه متعاطف معاه. اول ما بيحصل الالتواء ان هو اتضحك عليه، هنا انت بتتعاطف معاه بشكل مختلف. لما بدأ ياخد ردود افعال استباقيه ويبقى هو الفعل، هو القائد الحقيقي للاحداث، بتبتدي انت بينتقم لك معاه، هو بيشفي غليلك ان انت اتضحك عليك زيه. يعني انت مرتبط معاه، انت والبطل دلوقتي تمهيتوا مع بعض، ومجرد ما تعاطفت معاه في البدايه خلاص انتوا الاثنين يعتبر قراراتكم واحده، انت وافقت على قرار وانت بتتفرج. فانت كمؤلف هنا اصعب واخطر مرحله تعملها هي بنى التعاطف وبنى الشخصيه من البدايه لحد ما بتوصله لاختياراته وقراراته. ليه؟ لان انا لو انا كمشاهد دلوقتي لو ما تعاطفتش مع البطل ده انا خلاص فقدته، انا مش مهتم هو قتل ولا ما قتلش، مش فارقه. لكن لو انا متعاطف معاه انا هوافق وهتغاضى عن اللي هو عمله. انت عندك حق، اي حد مكانك هيعمل كده. طب لو انا مش متعاطف معاه، طب لو
الشخص اللي قدام البطل هو اللي عمل كده، لا طبعا ده مجرم، ومفيش رابط عاطفي ومفيش رابط بيربطني بيه. عشان كده احنا لما بنيجي نبني دايما اول 10 مشاهد لازم ابقى فاهم انا هعمل ايه بالشخصيه بتاعتي، انا رايح فين. السكريبت لما بيجي بيبني فكره، انا عارف خلاص احنا عارفين ان في دكتور خجول هيتورط في قصه حب، القصه دي توكسيك جدا، هيضطر انه يقتل. طب لو انا بقى مش عارف النهايه، انا لو مش عارف انه في النهايه هينتقم من الشخصيتين دول وان هو في الاخر مثلا هيسامحهم، مش هعمل كل ده، مش هبني كل البنى ده. لكن انا عشان عارف في النهايه لما يتحول للنقيض ويقتل هيقتل تاني وخلاص. هما الموضوع هو اول مره قتل بدافع الحب، تاني مره قتل بدافع الانتقام ودافع انه خلاص هو هنا لازم الموضوع ده ينتهي. القصه دي كلها هتنتهي بمجرد ما يتدفن. براعة مؤلف انه يفضل ماشي بالاحداث بالتدريج، واحده واحده واحده، ويخرجك من مشكله، يدخلك في مشكله، ويكشف لك حقيقه الشخصيات المحيطه بيه ودوافعهم التدريجيه. الشخصيه اللي خدعته ومثلت عليه الحب وان هي شخصيه بريئه، تكتشف ان هي اصلا من البدايه مخططه لكل شيء بالمزوره عشان توصله للنقطة. وفي النهاية برضو المؤلف فضل محافظ على منطقية الشخصية. يعني الشخصية دي مش هتيجي في الآخر تقلب بقى فان دام ويفضل يضرب ويكسر وبتاع خالص. هو شخصية أصلا ما عندوش القدرات الجسمانية إنه يلطش ويضرب ويتخانق ويعمل الكلام ده. هو لما انتقم بالطريقة اللي تصلح بالفعل ان الشخصيه دي تعملها. جذبهم في مكان ما، طرف وخدرهم، انتهى ان هو كتفهم وانتقم منهم كمان بطريقته كدكتور، ان هو بدا يخلع اسنانهم طريقه هو عارف. في لقطه برضو من اللقطات المهمه جدا بين ان المؤلف مذاكر، هو عارف هو بيعمل ايه كويس قوي قوي. يعني دي برضو من الحاجات اللي تظهر مؤلف عن التاني. بداية الفيلم كايناس دخلت العيادة أول مرة وشافت صورة أمه، قالت له إن هي حببتني في عزف التشيلو. في آخر مشهد ليهم مع بعض جاب لها تشيلو وقال لها اعزفي، ما عرفتش. فهنا هو بيحاول يلاقي لها أي مخرج، برضه هو بيحبها فبيحاول إن هو إيه، هي أكيد ما كانتش بتكذب في دي، بيحاول يلاقي لها أي مبرر. برضه ده ذكاء مؤلف إنه مخلي الشخصية بتاعته، أو عارف إن الشخصية بتاعته بتفاصيلها قوي، مذاكرها قوي، إن هو بيحبها برغم كل اللي حصل فيه ولسه بيحبها، وبيحاول برغم كل اللي هيعمله فيها يحاول يلاقي لها مبرر جواه. لكن لما لقى برضه ان التفصيله دي هي بتكذب فيها، خلاص الموضوع بالنسبه له كان محسوب. امتع حاجه في التاليف انك تبقى عارف شخصياتك كويس قوي، تبقى عارف تلعب بيهم كويس قوي، وتبقى عارف تحركهم زي قطع الشطرنج، بس في نفس الوقت فيهم روح. بمعنى احيانا لما بنيجي نخطط للاحداث وبنيجي نشتغل على التفاصيل وبنيجي نحط مواضع الحبكات والسب بلوتس، يعني هنا البطله او الشخصيه اللي بتلعبها كايناز هي عندها حلمها، عندها الحبكه بتاعتها، هي عايزه تمسك المطعم، عايزه تتحرر من جوزها، عايزه تعمل. فاستغلت سب بلوت ده، استغلت الشخصيه الرئيسيه بتاعتنا اللي هي محرك الاحداث، وبدات تدفعه في اتجاه طموحها هي او شخصيتها هي او العالم اللي هي عايزه تعمله. انا لما بقعد ارسم بالظبط هنا انا هعمل كذا، هنا انا هعمل كذا، هنا انا هعمل كذا، احيانا بنحس ان الشخصيات دي روبوتات، ما انا اوريدي انا عارف انا هعمل كذا. هنا بقى اللي بيفرق مؤلف عن مؤلف، وبيفرق حد عنده خبره حد لسه بيجرب. طبيعي ان في حاجات هتبقى بنقول عليها معلبه، يعني حاجات كده ايه زي الاكل الجاهز، انت بتجيب حاجه بتفتحها وبتاكلها على طول وخلصت. يعني في حاجات كده في الدراما معروفه، في ثوابت كده ان حصل كذا هيحصل كذا، خلاص ما بيبقاش فيها تجويد كتير قوي الا اذا كان مطلوب لحاجه ما. لكن لما انت تبقى بقى ايه كاتب شخصيتك باحترافيه وعايش معاها وعارف نفسيتها وعارف العقده وعارف الكاركتر ده هيطلع منه ايه والكاركتر ده ممكن يجي منه ايه، لما تيجي تكتب بتلاقي تدفق. يعني انت تعرفش فجاه بيجي ازاي، بس تلاقي تدفق كده بيقول كلام انت مش حاسبه، وبتطلع مشاعره الحقيقيه في اللحظه دي. هي دي بقى احلى حاجه في الكتاب، هي دي روعه الكتاب بجد. لما تبتدي تكتب كتير وتبتدي تشتغل كتير على سيناريوهات وعلى اعمال، اللحظه اللي بتتفجر فيها مشاعر الشخصيه اللي انت بتكتبها قدامك على الورق، انت بتبقى في حاله ذهول. دي اللحظه الابداعيه اللي بجد، هي دي اللحظه اللي انت بتحس فيها انت بتعمل حاجه. كتابه السيناريو وتركيبات السيناريو كتير وليها اشكال كتير جدا، وعلى حسب الجونرا اللي انت بتحكي فيها. يعني مثلا فيلم زي فريدي ده اتعمل منه انواع كتير جدا، اتعمل في هوليوود، اتعمل في بوليوود اللي احنا
نتفرج عليه. واتعمل عندنا في مصر في فيلم الطريق عن رواية نجيب محفوظ، برضو رواية الطريق، سنة 64. كان إخراج حسام الدين مصطفى، وسيناريو وحوار لحسين حلمي المهندس. فيلم برضو جميل جدا ورائع جدا، أنصحكم أن انتوا تتفرجوا عليه وتعملوا مقارنات. انتهت حلقتنا، أتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. مستني دعمكم، دي الحاجة اللي هتخليني أقدر أكمل زي ما أنا. وإن شاء الله نتناقش في الحاجات اللي هنشتغل عليها الفترة الجاية. ممكن في أفلام برضو نحللها، أشكال مختلفة من تركيبات السيناريو، من المشاهد. يعني خلينا كده نتناقش مع بعض في الكومنتات ايه اللي ممكن نشتغله الفترة الجاية. لو حد عنده ترشيح، حد محتاج ان احنا نتكلم في حاجة معينة، ممكن نخصص لها حلقة او نشتغل فيها. اشوفكم على خير، استنوني في فيديوهات جاية. كان معاكم مدرسة.